السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفو كيفاش نحسبو la somme ديال واحد la colonne عن طريق ال langage DAX. اذا كما شفنا في الفيديو اللي قبل، غادي نمشي لهنا عند affichage de table. من موراها انا déjà sélectionné هاد table ديال sales 2016. من موراها اول حاجة غادي ندير باش نقدر نكتب هذيك المعادلة ديال langage DAX، خاصني نكريي واحد nouvelle colonne. كيفاش؟ غنكليكي ليا كليكينا على nouvelle colonne، غنتسنى واحد petit changement وغيتزاد عندي هاد nouvelle colonne وتزاد لي هنا هاد le nom ديالو سميتو. انا غادي نسميه مثلا نسميه somme quantité مثلا. موراها غندير تساوي وغنكتب somme. من مورا ما درت somme، بالمناسبة somme و if وهادشي تنديروهم majuscule، ما تنديروهمش بحروف صغار minuscule. من موراها غادي نفتح واحد قوس ونختار داك la colonne اللي انا باغي نحسب la somme ديالو. انا باغي نحسب order quantity. من مورا ما نكتب يلاه نكتب OR، فراه واش طلع ليا هنايا بزاف ديال les choix. انا غنختار هاد order quantity وكليكي clic واحد عليه. من موراها تنسد هاد القوس هذا، ودابا غنكليكي غير على entrée. من مورا ما تنكليكي على entrée غيطلع ليا ال résultat اللي انا باغي هنايا في هاد la colonne اللي من مورا ما يبدل ليا سميتو حتى هو. كليكي entrée. دابا تسنى واحد ال petit changement و voilà، تبدلات ليا سميت ديال ال colonne اللي ولات سميتو دابا somme quantité، وطلع ليا la somme ديال order quantité اللي عندي في الطابلو. نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو. الا استفدتوا ما تنساوش تضغطوا على زر like والاشتراك في القناه.